جثامين الضحايا من الأموات. مشاهدينا الكرام، إنا لله وإنا إليه راجعون. La mort، سبيطار الغابه. حنا تنتسناو، جينا تنشوفوا واحد الحاله، ولد خالتي مات مسكين، خلى ثلاثة الوليدات، المراة ديالو باقا صغيره. خالتي في واحد الحالة لا مرثى لها. هادشي ديال المسمومات اللي شارب، هادشي ديال الشراب وهاد التخربيق اللي ولا، لا حول ولا قوة بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. خرجوا داو البلاد ديالو لسوق الحد، حسبنا الله ونعم الوكيل. هادشي اللي خاصوش يكون في البلاد هكا. دابا الشباب ضاعوا، خلاو والديهم ساكنه، اللي خدام على وليداتو، ها اللي عنده ميمتو، ها اللي دابا. ومن ولد خالتي هو الاول، خلى ثلاثة الوليدات والمراة ديالو، هو اللي خدام على مو، لا حول ولا قوة بالله.